يا هلا بصديق ابو الحصون. حبيبي يا خيي عارف، مبروك النقلة. الله يبارك فيك. أني صاب؟ لا خلص بعد شوي بصب أنا. عارف؟ هيدي ثالث مرة بتخلي أنت. ايه بعدني خالي، هيا الشنطة هون. هي شنطة. مد ايدك احملها، قلبك شو قليل مروة، مد ايدك. هيدا، إيه والله بعدك واصل. هي أنت قصتك قصة، الواحد بيعرف قبل بنص ساعة، ساعة، ساعتين يا خيي. أنت قبل بثلاث أيام بتكون خالي المنطقة وناقل على منطقة جديدة، بعد 3 أيام أوف أخ أي بنزل الصورة. كيف عم تعرف ها؟ أمتين في. كيف؟ أمتين في، بتحط على أمتين في، بتشوف حسب التقرير بتعرف أمتين في ضربة وين. حطها حطها. شو أنا؟ مد ايدك، هي الريموت استولى. هي قناة 12. مساء الخير. ما علاقة أبو إبراهيم الدكنجي بتمويل الحزب؟ وكيف يهرب كروزات الدخان لشبابه؟ تقرير للزميلة جوسية أوتي. هلا عاد يومين زمان بيطرقوا له أبو إبراهيم. أوف معقول؟ أبو إبراهيم بعتني مع الصبي كروزات دخان. حلو. صوت جارتنا الجديدة شكله. لحظة، أبو إبراهيم الدكانجي تحت بيتك. اخلي اخلي. ولك جيب الشنطة معك. يحرق ديبك.